البنات، ça va؟ لاباس؟ المهم، منين درت العرس ما وليتش هضرت معكم نهائيا. انا هاد الايام راه نايضه لي هنا واحد، ما عرفتش سميتها، دماله ولا، المهم راها مقنطاني وعاد كتزيد تكبر. دابا يلاه البارح بدات واليوم عاوتاني زاد نفخات لي. شوفوا راه كاين فرق. المهم، هذا واحد ال partage صغير غادي نبارطاجي معكم. شوفوا les stories. المهم، واحد ال petit partage لهاد الناس هادو، حيت عندي عزاز و à part عزاز، يعني déjà انا كنت في بالي خصني نهضر عليهم في les stories ديالي بحكم انهم عندهم page انستغرام. يعني من الاحسن، الناس كاملين اللي خدموا لي تقريبا ما عندهمش الانستغرام وصافي. هادو غير gentillesse مني، ضروري غادي نشكرهم لكم. علاش؟ حيت انا déjà فاش كنت قبل ما ندير كاع العرس في بالي غير غادي ندير شي événement ولا شي حاجة هكا بسيطه، غادي يخدموا ليا. اول واحد هو ابرا ميكاب، ما يمكنش شحال زوين المكياج ديالو. كنت درت عنده هذاك ال shooting باللبسه الحمراء وعجبكم حتى نتوما وعجب عائلتي وعجبني حتى انا داك المكياج. داكشي علاش نهار ديالي ما قدرتش نستغنى على ابرا ميكاب، حتى التعامل ديالو زوين وكلشي زوين، وحتى le prix دار معايا انا مزيان، وحتى نتوما ان شاء الله اللي غتمشي زوين. راه الصراحة داكشي ديالو متقون وبقى معايا العرس كامل وكلشي. وصافي، هادشي اللي كاين، وجيت زوينة الصراحة نهار العرس، عجبني المكياج. شكرا. وبالنسبة للثانيه هي chocolat de joie، ما يمكنش شحال vraiment خطار داك الشوكولا ديالها. راه بقى ليا من العرس، بقى لي تبارك الله quantité كبيره، وانا في داك les moments العرس ما كنتش حاسه بداك le goût الشكلاط وكل شيء، ولكن من بعد بقى داك الشوكولا، وغير انا وزهير وحمقاتنا بزاف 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 داك الشوكولا زوينه. شكرا chocolat de joie. عندها داك الشيء متقون تبارك الله، ودارت ليا في الضيافر الورد والشوكولا ومن بعد. المهم، داكشي vraiment زوين بزاف، وحتى les prix عندها مزيونين، زعما يعني يقدر اي واحد يديرهم. وصافي، المهم هادو جوج ناس كنصحكم بهم. خلاص، داكشي الاخر صافي. وهذا ما كان، وغادي نتاقي لكم chocolat de joie، ويعني الا عندكم شي حاجة بحال هكا راها تحمر لكم الوجه، وهادشي اللي كاين.